في فيديو جديد. إذا نقوموا نكملوا بالتتمة ديال الأسئلة. وصلنا للسؤال رقم 15. أجوتي إن ديابوزيتيف 9. إذا أوكي نمشيو نوفي ديابوزيتيف 9. بغاو التيتر كونتيني كيما عطاوه لنا كليكيو هكا. بغاو لو تيتر ديالو هو هذا يكون في لو تيتر التسمية. إذا أنا غنكوبيها. بالنسبة لكم نتوما حاولوا تكتبوها، ندير لها كولي. ثم السؤال رقم 16. اجوتي ان فيديو انسيري ان فيديو. اذا غادي نمشيو لانسيري، ولا ممكن نلقاها غير هنا، نجي غير هنا. اذا انسيري ان فيديو تكليك عليها. اذا هنا ديرو ترافاي كونيكسيون، وهداك الفيديو اللي كاين هو هذا. كيلقاو دائما لقاو داكشي يطلبوا مني في الدوكيمون. اذا هذا هو العنوان ديال الفيديو اللي بغاو. سيليكسيوني، ندير انسيري. اذا انسيري، ملي انسيري الفيديو يعني راه كيطلع ليا وكتنباسق ليا مع واحد جوج نوافذ. اذا نجي حنا درت الفيديو اش بغاو تاني في رقم 17. فورما فيديو موديفي لي زوبسيون دو لا فيديو. اذا نمشيو للفيديو اش بغاو ديابوزيتيف لو طون باسي. اذا نمشيو ليكتور الطون باسي اش بغاو بغاو اوتوماتيكمون. اذا نمشيو هنا نديرو ليه اوتوماتيكمون. بغاو بوكل جوسكا لاغي. اذا نعلمو على هاد بوكل جوسكا لاغي. بغاو ستيل دو فيديو ريكتانجل. اذا نمشيو فورما، نمشيو ستيل فيديو، نقلبو على هاديك ريكتانجل طلبو منا. اذا هي هادي. يقدروا يعطيو واحد ستيل اخر. المهم راه الاسماء كيما كنوريك هاد ستيل بحال هكا كيبقى يعطيني الاسماء معاه. ثم نمشيو للإيطاب فينال. ريورغانيزي لي ديابوزيتيف 8 et 9. إذا هاد ديابوزيتيف 8 et 9 بغاونا نبدلو ليهم يعني الأماكن. إذا غادي نشد هاد نهز هاد 9 ونكليك عليها ونهزها ونحطها هنا. كيستيون 19 بغاو أبليكي une transition à tous les diapositives. إذا غادي نمشيو لترانزيسيون، وغادي نمشيو اش بغاو ديكولمون. اذا نمشيو نقلبو على هاد الترانزيسيون اللي سميتو ديكولمون هو هذا. كنكليك عليه بحال هكا كيطلع ليا هنا. بغاو على تو لي ديابوزيتيف. انا غير درناه دابا غير على ديابوزيتيف اللي فيها الفيديو. غادي نجي هنا وغندير ابليكي بارتو، غادي يعطيني في جميع لي ديابوزيتيف. هاهي هاد النجمه اللي كتطلع هنا راه هي هاديك الترانزيسيون اللي ابليكي. اذا بغاوه يدوز كل وحده دوز ابخي 5 سكوند. اذا نجيو هنا ندير هنا 5، ندير 5 عفوا 5 سكوند. ننزلو لتحت. سؤال 20. سيكسيون اجوتي ان سيكسيون. اذا هاد سيكسيون الفوق بغاو اجوتي ان سيكسيون افون لو ديابوزيتيف. اذا غادي نجي غادي نحط الكيرسور هنا. بغاو في واحد السيكسيون غادي نمشي اوكي غادي نلقاها سيكسيون. ها هي اش بغاو اجوتي واحد سيكسيون غادي نديروها هنا غنسميوها ليزلي. اذا ملي كدير هكا راه خاصك تكليكي على سميتو على لا سوغي ودير غونومي. عاد ممكن تكتب هذيك السميه اللي عطاوك ليزلي. ودير غونومي. ajouter un commentaire en bas de la diapositive présentée par les. إذا هنا غنأجوتي واحد الكومونتير. إذا أسهل طريقة هي نجي هنا تيولي عندي السهم بحال هكا ونجر وغنلقى الكومونتير هنا.
ونكتب هاد الكومونتير اللي بغاو هما. انا غادي نكوبي نتوما كتبو. اذا نجي هنا ندير كولي صافي ونردو بحال هكا. ندوز يعني السؤال رقم 21. ajouter une section avant le diapositive 6. اذا نمشيو للديابوزيتيف 6 ندير هنا avant. اذا غادي ندير تاني كيما الطريقه اللي درت ajouter une section. نجيو ندير لها renommé ونسميها السميه اللي عاطينيا سيسيليا. وندير غونومي. حتى بغاو في هاد الديابوزيتيف بغاو واحد الكومونتير اللي هو هذا بريزونتي بار سيسيليا. اذا كنجي ثاني كما قلت لكم يبان لي داك السهم هنا صافي هكا نجرو يطلع لي بلاصه كومونتير. نكتب الكومونتير ديالي ونردو هنا صافي. وندوز لرقم 22 animation. إذا appliquer l'animation et continue de la diapositive. إذا نمشيو للانيماسيون. Animation. Appliquer l'animation à partir apparition fondée. Diapositive congé. إذا فين هو diapositive congé هو هذا. sélectionner نديرو appliquer au tableau. يعني لهاد لو طابلو نسيليكسيونيو هاد لو طابلو. اش غادي نديرو ليه فوندي. يعني بغاو لي هاد انيماسيون فوندي غادي نقلبو عليها. ها هي فوندي هنا. الا طلبوا منا شي واحد اخر كنكليكي هنا كيطلع ليا كلشي. اذا نجي هنا وندير فوندي ابليكي او طابلو. يعني غادي نابليكيو على لو طابلو. ابليكي او غرافيك. اذا نمشيو لهداك لو غراف اللي خدينا هذا حتى هو نديرو ليه فوندي. مباشرة السؤال 24 امبريسيون. نمشيو فيشي نمشيو امبريمي نجيو امبريسيون نبغاو هنا في ديابوزيتيف. اذا نمشيو هنا ديابوزيتيف اونوا كليكيو عليها. بغاو هنا هوريزونتال. اذا نطلع لنا هنا بغاو امبريسيون نص دوغري. نمشيو هنايا اللون نديرو ليها نص دوغري صافي ونرجعو هادي من هنا. سؤال 25 ديابوغاما. نمشيو ديابوغاما هي هادي. بغاو بريزونتي بار ان بريزونطاتور. اذا نمشيو لهنا كونفيغوراسيون ديابوغاما. اذا هاهي عندنا هنا بريزونتي بار ان بريزونطاتور. بغاو دي فيلم مانيوال دي فيلم غدا مانيوال هنا. بغاو كونتيني هنا. هنايا نبقاو نخدمو حتى نديرو إشهار ونديرو اوكي. اذا هنا كتنتهي يعني الحلقات ديال الباوربوينت. واذا اللي استفد معنا مينساش يدير بارطاج ويدير جيم. ونشكركم على حسن تتبعكم. الى اللقاء.